فوت جول. اما هلا بفوت جول بدنا نلعب football، بس اللعيبة هن كمان طابات. رح زدت لكم الطابة وبدكم تجربوا تفوتوا جوال ببعضكم. عندكم 3 دقائق تنشوف اي فريق بده يربح. جاهزين؟ للمشارف عنا ادمو والندى من فريق من ميلي، والي وانطوني تاني فريق. عشان فينا نط. Attention، 1 2 3 جو. Okay. ايوه فوق العارضة. جو. عن جديد. لا مش فينا، مش فينا. يا على شوي. لكن ادمو ندى 1، انطوني والي 0. كمان جايز. الطابة معكم. يلا روح روح. حيلك سمر. نادا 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 نادا. 2-0. يلا يلا. و ندى. ايوه ندى. ما في مستوى. انا يلا جو. يلا قدم. جول. 2-1. بعد في عنا 15 ثانية، الطابة معكم. يلا ادمو. ادمو بلا عوينات. لا ماريو لا، ما فيك تركض ورا الطابة. 2-1 وبيربح الماتش ادمو.